بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نلتقي في حصة جديدة لنتابع دورة تكوينية في برنامج أوتوكاد. لغاية اليوم شفنا مراحل اللي شفنا لحد الآن. أولا شفنا انتروداكسيون دوتوكاد، شفنا ثانيا ديماغاج دوتوكاد، شفنا ثالثا لي مينو ديغولون، شفنا رابعا باغ دوتي ديسيني، شفنا خامسا باغ دوتي موديفيكاسيون، شفنا سادسا باغ دوتي انوتاسيون، شفنا سابعا باغ دوتي كالك. دونك اللي باقي ما شافش هادو راه يشوف الفيديوهات السابقين، راه غيلقى هادشي كامل دوينا عليه بالتفصيل. بالنسبه للحصه ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ثامنا اكروشاج او زوبجي. دونك غنشوفوا شنو هما لي زاكروشاج ولاش كيصلحوا والانواع ديال لي زاكروشاج. دونك بالنسبه لنا حنا اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اكستريميتي، ميليو، انترسيكسيون، سونتر، طونجونس، بيربونديكولير، وغنشوفوهم تقريبا كاملين. دونك على بركه الله نمشيو نفتحوا برنامج اوتوكاد. بالنسبه لي زاكروشاج او جوبجي، واحد لوتي اللي مهم بالنسبه في الخدمه في الاوتوكاد. داكوغ، دونك لاش كينفعنا هاد لوتي هذا؟ باغ اكزومبل غنمشيو ديجا نحلو لي بارامتر داكروشاج. دونك كنجيو كنحلو من هنا، كاينه اوبجي، كاينه هادي حداهم هنا، دونك غادي نحلوهم من هنا بارامتر داكروشاج. دونك هما هادو. كنجيو هنا اكروشاج او زوبجي. داكوغ، دونك بالنسبه لي انا شخصيا شنو كندير تو سيليكسيوني وكنحيد غير هاد ثلاثه الاخرين. داكوغ، دونك كنخلي لاكروشاج بالنسبه للاوتوكاد يبين لي ليكستريميتي، يبين لي الميليو، يبين لي السونتر، يبين لي السونتر جيومتريك، يبين لي النودال، يبين لي الكوادرون، يبين لي الانترسيكسيون، ليكستنسيون، لانسيرسيون، بيربونديكولير ولا طونجونت. لاكروشاج او زوبجي هما دوك لي بوين اللي كنأكروشيو منهم واحد لوبجي. داكوغ، اما غنأكروشيو من السونتر، من الميليو، من البوين دو بيربونديكولير، من لا طونجونت. دونك غادي نشوفوا واحد ليكزومبل. دونك بالنسبه لنا هنا راه واضح، هنا نديرو اوكي، نمشيو نديرو واحد لابليكاسيون. باغ اكزومبل ناخذوا واحد لو ريكتانغل. داكوغ، ان سامبل اكزومبل. دونك انا بغيت نمشي نقسم هاد لو ريكتانغل على جوج. دونك هنا غادي نجي ديجا هو عطاني لو ميليو. داكوغ، عطاني لو ميليو. الا ما كنتش ماكتيفي البوين داكروشاج ديال لو ميليو كنجبدهم حتى من هنا. دونك كاينه من هنا باش بارامتريو هادشي، وكاينه حتى من هنا، ها هي هاد لو كاري هذا. دونك كاينه حتى من هنا. باغ اكزومبل الا ما كنتش داير لو ميليو غادي نطفيه، دونك ها هو ما بقاش شاعل لو ميليو. غنمشي نعاود، دونك غندير لين، نجي هنا شو ما غاديش يعطيني لو ميليو. داكوغ، دونك انا بغيت نقسم هذا على جوج، دونك هنا ما شعلش ليا لو ميليو. دونك باش يشعل خصني نمشي ندير هنا لو ميليو، دونك نمشي ها هو دابا عطاني لو ميليو. دونك هذه هي اون ابليكاسيون ديال لي زاكروشاج. باغ اكزومبل عندي جوج ديال لي لين، دونك هنا بغيت نرسم بيربونديكولير. دونك ها هو هنا عطاني بيربونديكولير، هنا غيعطيني عاوتاني هنا عطاني لو ميليو. ماشي نبعدو شويه، نجيو باغ اكزومبل هنا. دونك ها هو عطاني هنا لو بيربونديكولير. داكوغ، باغ اكزومبل الا بغيت نمشي نحدد واحد لو تيب داكروشاج سبيسيفي، يعني انا بغيت نمشي نقلب مثلا على بيربونديكولير، ولا مثلا بغيت نمشي نقلب على الميليو. داكوغ، ولا مثلا بغيت نمشي نقلب على ليكستريميتي. دونك شنو غادي ندير؟ غندير لين. داكوغ، وغادي نجي باغ اكزومبل غادي نجي ناخذ هنا. شنو غادي ندير؟ غادي نمشي بلا فليش اللي كاينه فوق من كونترول، وغادي نكليكي باليمين، يخرجوا لي كاع لي تيب داكروشاج لي ديسپونيبل. دونك غادي نعاود هادي نمشي. دونك درت لين. داكوغ، سبليميو هادي، دونك درت لين، بديت هنا. دونك مشيت درت لا فليش اللي فوق من كونترول، كليكيت باليمين في لا سوري.
دونك هنا باغ اكزومبل انا بغيتو يبقى يعطيني غير لي ميليو دونك نشوف ليكزومبل. دونك الا جيت فوق من هاد لوبجي هذا عطاني لو ميليو هنا داكوغ عطاني لو ميليو هنا. دونك راه واخا ما تنبقاش ما تنكليكيش فوق من داك الميليو كنكليكي كنعطيه غير لوبجي. باغ اكزومبل غنكليكي انا بعيد من الميليو ها هو عطاني هنا باغ اكزومبل هنا عاوتاني هنا. دونك مهم هاد لابليكاسيون هاد دونك عطاني غير لو ميليو. اكزومبل اخر نديرو باغ اكزومبل بيربونديكولير ناخد لين نبدا هنا. دونك غادي نعطيه هنا بيربونديكولير عمودي. دونك هنا غيبقى يعطيني غير لي بيربونديكولير نشوفو الا درنا هنا. دونك هنا ما عطاش حيت ما كاينش حيت لا دغوات ني با كونتيني. نعاودو دونك نديماري هنا فاصون هنا راه حيت حنا ماكتيفين لورطو. دونك ديجا غادي حيت حنا ماكتيفين لورطو دونك يعطينا غير لي بيربونديكولير. نعاودو واحد ليكزومبل اخر داكوغ نديرو بليزيوغ لين يكونو الياتوار. باغ اكزومبل نجيو هنا بيربونديكولير على هذا هو نشوفو عاوتاني بيربونديكولير على هذا. دونك عطاني هنا واخا ما توشاش فوالا هي هذه لابليكاسيون ديالها بيربونديكولير على هذا. دونك عطاني هنا سا مارش. بغيت نبدل ميليو مثلا ميليو ديال هذا عطاه ليا ميليو ديال هذا عطاه ليا. دونك هذه هي لابليكاسيون ديال لاكروشاج. ان اوتر اكزومبل باغ اكزومبل غناخدو دو سيركل بغينا نديرو لي طونجونت على هاد لي دو سيركل. طونجونت هنا طونجونت هنا. كنعرفو ان لا طونجونت هي واحد لا دغوات كتوشي السيركل في ان سول بوين. هذاك لو بوين تيكون بيربونديكولير مع لو غايون. دونك كيكون ديك لا دغوات بيربونديكولير مع لو غايون. دونك ناخدو لين باغ اكزومبل كليك نقلبو على لا طونجونت. دونك فوالا طونجونت هنا. اتونسيون الا مشيت درت هنا ما غاديش حتى انا ديريكتومون لا طونجونت. دونك خصني نمشي ندير عاوتاني لا فلاش اللي فوق من الكونترول وندير الطونجونت. دابا غيبقى يعطيني غير لا طونجونت هنا ولا لا طونجونت هنا. باغ اكزومبل هنا بغيت لا طونجونت هنا اونتر اوتر ابليكاسيون. دونك كليك فلاش فوق من كونترول دغوات طونجونت ديال هادي مع لا طونجونت ديال هادي داكوغ. دونك هنا اتونسيون هادي ني با بون هادي هنا عطاتنا لا طونجونت. نعاودوها كونترول زد. دونك لين طونجونت هنا طونجونت هنا. شوفوا دابا فوالا دابا مزيان اجوستي حيدو هذا حيدو هذا. دونك هنا عطاني لي طونجونت على لي دو سيركل. دونك هادي سي اون ابليكاسيون ديال لي مود داكروشاج اللي هما مهمين كما قلنا. دونك هنا بالنسبه لهاد لي باغ اللي عندي هنا افيشاج ديال لو غري. دونك كيفاش كنكليكي كيبقى لو غري فاش كنديزاكتيفي كيحيد ليا لو غري صافي. خليو اكتيفي. هنا اكروشاج بولير اكروشاج او غري سا فو دير سوبريميو هادو هنا. هادو دي زاسوس ديال هاد لي كوموند هادو. باغ اكزومبل هنا غادي نمشيو ناكتيفيو هاد نمشيو ناكتيفيو هاد لا غري. دونك شنو غيبقى يعطيني دابا دونك هنا شنو كيعطيني كيبقى يعطيني غير هاد لي بوين ديال الكغي. الا لاحظتوا نزوم شويه باش يبان لكم كيبقى يعطيني هاد لي بوين هادو داكوغ. دونك انا على حساب شي حد الا كان عنده كاين دي دومين اللي كيستعملوا
هاد لي بوين هادو. ودايوغ حتى حنا غادي نشوفوهم باغ لا سويت فواحد لابليكاسيون ديال لا تيوتري. دونك هنا كيبقى يعطيني غير هاد لي بوين اللي كاينين بحال هكا، لي بوين ديال 90 دوغري. الا مشيت درت اكروشاج بولير شنو غيبقى يعطيني؟ ندير واحد التسان جديد. دونك هنا باش نشرحوا هادو مزيان بالنسبه لهاد لي زاكروشاج هادو. قلنا هادي بولير، دونك بولير هي اللي غنشرحوا دابا. اكروشاج على غري، دونك بالنسبه لاكروشاج على غري الا اكتيفينا اكروشاج على غري شنو غادي يبقى يعطيني؟ غيبقى يعطيني هاد لي بوين اللي عندي هنايا. داكوغ، فوالا. الا درنا اكروشاج بولير دونك هنا غيبقى يعطيني على حساب لونغل اللي انا عاطيه. باغ اكزومبل هنا خصني ناكتيفي هادي حتى هي، فوالا. دونك هنا خصني ناكتيفي هادي. دونك هنا عاطيني 45، لاحظتوا هنا 45 في لونغل. علاش كاينه 45؟ حيت هنا جيت عطيتو 45. باغ اكزومبل هنا عطيتو 60 و 30 و 99. دونك هادو لي زونغل روماركابل. دونك شنو غادي يدير؟ فوالا 45 باردون 45 ديما 30. دونك هنا عطاني 30 وغيعطيني حتى 60. وهنا راه لا ديستونس كتبقى غادا ب 10 الا لاحظتو. باغ اكزومبل هنا 100 110 120 130 160. داكوغ. دونك هنا الا اكتيفيت لا اكتيفيت لوغتو كيحيد لي هذا. دونك هنا خصني ديزاكتيفي. كنت غنخدم بهذا لو مود هذا. جيسبيغ يكون كلير. توت فاصون هادو سي غارمون باش كنستعملهم. هاد لا كوموند هادي باش كنأكتيفيو لوغتو كنديزاكتيفيو. دونك حتى هي بحالها بحال F8. داكوغ. هنا واحد لا كوموند لي مهمه حتى هي بالنسبه لي بلان ايزوميتريك. دونك كنجيو كنأكتيفيو هاد بلان ايزوميتريك دروا باردون. دونك شنو كنديرو هنا؟ كيجي نمشيو نعطوه غري. دونك هنا فين غتخدم لنا ديك لا غري. فوالا. دونك هنا بالنسبه للابليكاسيون ديال لا تيوتري باغ اكزومبل. دونك شنو كيبقى يعطيني هنا؟ كيبقى يعطيني غير لي بوين. دونك نعاودوها. باغ اكزومبل هنا طلعت هنا. باغ اكزومبل جات حتى لهنا. اكزومبل جيت انا. داكوغ. دونك هنا فين كنخدمو بهاد لي زوميتري هادي. سي لابليكاسيون ديال لا تيوتري لي مهمه حتى هي هادي. دونك هنا الا بغيت نرجع لو بلان عادي كنجي كنكليكي هنا الوسط. فوالا هو رجع ليا وبقى لي هاد البلان هذا راه سي اون ريبريزونطاسيون ديال لا تيوتري. داكوغ. دونك شنو بقى لينا هنا؟ هذا دونك هذا لوغتو اكتيف. هادو لي زونغل، هادو لي زوميتري.
حنا شفنا هادو بقات لينا هاد دونك دابا شفنا لا بليبار في هادو بقات لينا هاد ليشيل هذا اللي مهم حتى هو سيرتو غنشوفو في البريزونطاسيون جوست ان اكزومبل باش نشوفو دغيا دونك ملي غنجي هنا باغ اكزومبل نجي كليكي هنايا في الوسط دو كليك دونك غادي نجي هنا باغ اكزومبل غادي نعطيه ايشيل 1 sur 2 دونك هنا غادي يعطيني 1 sur 2 باغ اكزومبل 1 sur 1 صغير هادشي 1 sur 100 فوالا 1 sur 50 مازال 1 sur 20 فوالا دونك هنا سي اون ابليكاسيون ديال ليشيل هادي دونك هذا ليسباس اوبجي نرجعو ليسباس بابي بليتو نرجعو ليسباس اوبجي دونك هنا كنشوفو لا بليبار ديال الكوموند ديال داكروشاج وشفنا حتى هاد لا باغ دوتي هادي الحوايج اللي مهمين فيها فوالا بور سيت séance donc j'espère يكون l'explication تكون كلير الا كانت شي كاستيون خلوها لي في كومونتير ولا راه كاين النيميرو ديالي تما تبارك الله عليكم اي على بروشين ان شاء الله السلام عليكم.